يجري يلا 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 يا رب استر خطر. يعوذ بالله بغضب الله. وبيطلع من فين ابن الرجل؟ يجري يجري يجري. ايه عبي الخشب عبي الخشب عبي الخشب. يا حمار انت تكفي علينا احنا كده. هو الازرق يعني بيفضي يا ساتر. لا اله الا الله. الناس اللي بتحب العب الرعب، لا انا قررت العب اللعبه دي. مش عارف فيه حاجه. نختار ايه؟ نختار خلينا في البنت احسن. مش فاهم اي حاجه في اللعبه، بس ما نشوف يعني اللعبه دي نظامها بالظبط. الصراخ وباين عليها ليلة نطين الليلة دي. باين عليها كده ايه. ادور في البيت، اخش الحمام كده، اخد دش ولا ايه؟ مفيش ميه، باين الميه قاطعه يعني. نروح فين؟ اين نروح في تلك الاجواء المرعبه؟ تعالوا كده نقلب في البيت مع بعض شويه وتعالى نطلع بره. او انا مش فاهم اللعبه بتدور عن ايه، بس يبان عليها لعبه حلوه يعني. في تليفون هنا. مش عارف ايه برضه التليفون ده مش شغال. ايه ده يا عم الرعب ده؟ ده بتعمل زوم. سلام. طب اروح فين؟ طب ايه المغزى يعني؟ اعمل ايه؟ اروح فين هنا؟ ها؟ الدفة. هو الرعب قلب معايا بضحك ليه؟ رغم والله الصوت بتاع اللعبة حلو، فيها مؤثرات حلوين يعني، بس انا مش فاهم حاجة في اللعبة بصراحة. بس ادينا بنضبش. ايه طيب؟ ايه اعمل ايه طيب؟ ولا فيش وسيلة مساعدة ولا حاجة؟ تعالى كده نشوف الكهرباء دي. كلم الهليكوبتر. طب ازاي؟ مش كده؟ ايوه في اشارة بانت. ايوه. لا لا لا، ارجع. اتحركي كده، ما تبقيش بنت باردة. ايوه انا ابو شكلك. ايوه اثبت انت بس كده. ادوس على دي. كلم الهليكوبتر. يلا بسرعة بعد. الله ايه ده رجع. يا نهار اسود يا نهار اسود. اجري يا بنت اجري يا بنت اجري. لا ايه ده، انا كده مت ولا ايه؟ طب ايه طيب؟ طب قومي ماتت كده. حبسني. حبس ده حبس انفرادي ده. يا ابله خديني معاكي. مش البت الهرمة. حل السهوم دي عشان اخرج. ايوه السهوم تفتح القفل. ايوه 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 ايوه. يا سلام يا سلام. يا رب يجينا، يا ربينا بقى. والدم ده ايه؟ الدم ده انا عمال اخر دم. يا ساتر يا رب. طب ايه طيب دلوقتي؟ طب فيش مستشفى قريبة طيب ولا حاجة؟ خش البيت ده يمكن تلقي حد يعالجني ولا حاجة. والله ما فاهم حاجة في اللعبة يا اخوانا. اللي يعرف اللعبة دي يقول لي اعمل ايه يعني. انا مش عارف. ده في اسعاف جوه. دي حيطة غبية. لف. ايوه خش الباب. يلا بقى دوس شنطة. تمام. ايوه لفي. 100 كده. صحة كده 100. صحة عالي العال. يلا بيجيني بقى نكمل جري بقى. نروح فين بقى؟ فين؟
ايه اللعبة دي؟ وانا خايف والله، بس مش عارف العب، لان انا عايز العب يعني عشان يبقى لعب ورعب في نفس الوقت، ما يبقاش رعب بس. تعالي نجرب نروح الشارع تاني كده. ده في سويد والدنيا خربانة بره. ايه ده بقى؟ طيب ايه؟ طيب نعمل، طب تعالي كده، تعالى كده، ايوه. نشوف كده نروح فين. نروح فين؟ نعمل ايه؟ نروح فين؟ نروح لمين؟ اول مرة ادخل لعبة زي كده، مش عارف انا، مفيش اي وسيلة مساعدة. اتحشرت فين دي؟ ما تمشي يا بنتي، امشي. امشي. اه. خش، طب خش. خش انت باين عليك مريضة اصلا. ايوه. انا عمال الف حوالين نفسي في نفس المكان ومش عارف اروح فين اصلا. ايه كده بقى؟ احنا رحنا فين كده؟ كده رحنا فين؟ برضو. تاني برضو. اه فيكس زي مش عارف ايه، ضعيف في الانجليزي يا اخوانا، عشان كده اللعبه دي شكلها مش تنفع معايا. طب يلا يلا. يلا بيقول لك يعني يمكن ربنا يكرمنا يعني. يا نهار اسود، في تاني. التاني اجري. اجري اجري اجري. اجري. الولد ده بيطلع من فين؟ يا بنت اجري. اه لما بتتضرب ما بتقدرش تجري. طب يلا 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 يلا، شوف لنا اسعاف تاني، شنطه، خش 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 خش. خش هنا. هنا ما تبقيش غبيه. يا رب يا رب، شنطه اسعافات يا رب. شنطه اسعافات، شنطه اسعافات. إيه البيت ده اللي ما فيهوش اي شنطه اسعافات ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ حيطه ده؟ الم الخشب؟ هنتدفى ولا ايه؟ اه. بتقفل الحيطه عشان لو ايه. وادي شنطه اسعافات، تعال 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 كده. يلا. عليكني بقى يا استاذ. صحيح مفيش احسن من الصحه يا اخوانا والله. اجواء مرعبه بصراحه. اكسره تاني. طب هو عملته ليه اصلا؟ ليه بتستعمل باب يعني؟ استعمل باب. إيه ده؟ خش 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 خش. ايه تاني؟ الراجل ده بيجيني من فين اصلا؟ مش بيبان. مش باين. طب انا اعمل ايه؟ طب اروح فين؟ هو والله لعبه مرعبه يا اخوان. طب اروح فين انا؟ تعال يمكن يكون ماشي. تعالي تعالي ندورون على اي حاجه. يا مسهل يا رب. يا رب. يا رب عبدك مش عارف اي حاجه في اللعبه دي. اي اشاره ولا اي دليل. يلا يلا نحاول نتصل بالهليكوبتر تاني، يمكن المره دي ما شفناش. اركب عربيه كده. مفيش. بالكابوش، العربي بايظ. يلا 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 يلا. في العربيه التانيه دي. مفيش. دخلناه البيت ده، دخلناه ده. هنفضل اللعبه كلها نخش نطلع فيه البيت ده. احنا هنقضيها في البيت ده ولا ايه؟ سامع ناس بتصوت وناس بتجري. يا نهار اسود. طب والله انا نفسي لو اي وسيله مساعده، حتى عارف انا رايح فين ولا يعمل فين، اللعبه حلوه. بس انا مش فاهم اي حاجه في حاجه. يا نهار اسود. تعالي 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 كده. تعالي، انا اساسا غلطان اللي اخترت واحده ست اصلا. يلا يلا نتصل بالهليكوبتر، بس يا رب المره دي ما يجيش يخلص. شي كده. ايوه. الو الو الو، تيست تيست، حولوني، انا مش عارف حاجه في اللعبه، تعالوا. تعالوا تعالوا. تعالوا. ايه ده؟ خربان ده ولا ايه؟ الو الو. الو. الو، هل تسمعني؟ احول. ده خربان ده باين ده. يلا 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 بسرعه قبل ما يجينا تاني، يلا. يلا يلا، ده باين عليه خربان. يلا. يلا ندور في اي حته كده.
انا مش فاهم حاجه، بس انا حاسس اللعبه حلوه بس مش عارف حاجه فيها. على كده يعني نجرب نشوفه بيت ولا اي دليل ولا اي اشاره ولا. تعال نخش البيت ده كده. امم اه، صحه، البيوت كلها صحه. اه بس انا عشان صحتي مليانه مش هاخد. طب يلا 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 يلا. ايه ده؟ في ايد، في ايد، في حاجه هنا. اه، ايه ده؟ ايه ده؟ هدوم جديده دي؟ اه، دي حاجه حمايه كده زي واقي الرصاص. فاضي مش عارف جديده دي. اه، دي حاجه حمايه كده زي واقي الرصاص. فاضي مش عارف اجي يجري. يلا يلا يا رب استر. خطف. يعوذ بالله من غضب الله. وبيطلع من فين ابن الرجل؟ اجري اجري اجري. ايه عبي الخشب، عبي الخشب، عبي الخشب. يا حمار انت تقفل علينا احنا كده. احنا كده هنرجع له هو. انا اللي اخترتها دي. يعني رعب وغباء في نفس الوقت يا ربي. لما خلاص صحتنا كويسه، فله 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 فله. يلا يلا يلا. يعني غباء ورعب، ده ايه التنوع اللي احنا فيه ده؟ ده احنا ولا قناه ابو فله هنا. يلا يلا ان شاء الله هنلقى طريق يعني. يلا. اهم حاجه نبعد من الرجل اللي بيكتل فينا ده. اه، سلام لما تكون ماشي ومش عارف اي حاجه في اي حاجه. يلا كده. طب ايه؟ طيب ده بنروح فين طب انا؟ اه جديده دي. اها، تعالى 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 تعالى. تعالى ننفخ الهني ده ولا نعمل ايه ولا؟ تعالى كده. كباس. اه، ننفخ ده عشان نصوغ بيه. دوسي دوسي دوسي، ما تبقيش مملة. اخلصي اخلص. ايوه، هو الازرق يعني بيفضي. يا ساتر. لا اله الا الله. امشي امشي يا نهار اسود. يا ابوي. ايه ده؟ انا ايه ده؟ كده موت.